السلام عليكم غزالات ديالي، كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ احوال طيبه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير، تمام الصحة كما كنقول لكم دائما. اليوم معكم واخيرا فيديو من ليدل. كما كتلاحظوا واخيرا نصور معكم فيديو من شحال هذه ما صورت معكم ليدل، لان الليدل اللي كنصور لكم فيه كانوا كيصلحوه، ما كانوش كيجيبوا هكا الحاجات اللي ممكن انني نصور لكم ويعجبوكم. طبيعة الحال اول ما جبرتهم حطوا قلت ضروري خصني نصور لكم فيديو طبيعة الحال باش نفيدكم عاوتاني به. ما تنساوش les likes، دعموني في القناه، واللي باقي ما شارك يشارك باش يوصلوا دائما الجديد ديالي. ونبداو الفيديو على بركة الله. اول حاجة نبداو بها هي هاد الشبيكه هذه اللي كنعملوا فيها القشيعات ديال الكوزينه. كما كتشوفوا حاطينها بجوج ديال les étages على هاد الشكل هذا. عندها من هنايا البلاصة فين كنعملوا هكا المعالق والتنيدورات والمواس وديك الشيء. بالنسبة لهذه القياس ديالها البنات كيجي فيه، خصني نعرف القياس باش تعرفوا، لان ماشي كبيرة بزاف، كتجي القياس ديالها زعما بصراحة مقادد هكا، كتهز على قياس هنايا نقولوا 6 ديال الكيسان. هنايا الطباصل من الفوق، وعندها هاد البلاصة هذه اللي كنعلقوا فيها هكا لا بغيتو الفنيجلات وديك الشيء باش كتربح l'espace فيها. يعني هادو نفس الوقت راه كيكونوا يعني كيكونوا ساهلين في الكوزينه، ما كيعذبوش. يعني انا عندي من هذا الشكل هذا الصراحة نفعتني بزاف بزاف بزاف. كانوا عندي العاديين كانت كتهز لي بزاف، هادو كيهزوا اكثر من الاخرين. بالنسبة للثمن هذه 9 الباوند 99. انا فتحت لكم من هنا باش تشوفوها البنات. عندها من هنايا واحد بحال واحد الصينية باش كتهبط الماء وكتحيدها منين كتبغي باش تخويها وكترجعها. ممكن انك تستعملها يعني بوحديتها كيف ما كتلاحظوا هنايا. بالنسبة لهادو ديال ال coffee كما كتشوفوا هكا بحال هكا كنعملوهم باش كنعملوا فيهم القهوة وديك الشيء. حاطين هاد style هذا اللي جا simple كما كتلاحظوه، عنده هادي باش كنبقاو نحركوا القهوة لا بغينا. بالنسبة لهذا كيهز يترو، الثمن ديالو 7 الباوند 99، ومنقصين له حاليا دايرين له 5 الباوند 99، يعني الثمن مناسب. بالنسبة لهاد الهيدورات اللي فنينه البنات ورطبين، شوفوا ال qualité ديالهم وشوفوا الرطوبيه ديالهم شحال مزيونه. من اللوري ديالهم جاو بحال شكل الهيدوره. هادو فيهم القياس ديال 60 على 90، كيجيو على هاد الشكل كما كتلاحظوهم هنايا. بالنسبة للالوان ديالهم حاطين هاد ال gris هكا اللي مفتوح وحاطين ال gris اللي مغلوق على هاد الشكل هكا. الثمن ديالهم 7 البوند 99. بالنسبة للسخان الماء حاطين هاد المرة هذا اللي la marque ديالهم Silvercrest كما كتشوفوا. بالنسبة للالوان اللي حاطين انا نوريكم، كاين الاحمر وكاين ال gris فقط، هادو الالوان اللي حاطين هنايا حاليا. بالنسبة لهذا كيهز يترو، السلك ديالو كيتلوى عليه من التحت كما كتلاحظوا من هنايا. ال maximum ديالو فيه يترو و 700، الواط ديالو فيه 3000 و 31,000، وبالنسبة للسلك فيه 75 سنتيم. هذا الثمن ديالو هو 19 باوند 99. بالنسبة لهذا ال air fryer، حاطين واحد ال air fryer اللي النوع ديالها مبدل شي شوية على دائما. كيف ما كتلاحظوا جا عندها الشكل مدور، عندها les boutons ديالها من هنايا من الفوق، وعندها هاد البلاصة هادي جاجه باش كتشوف بها الماكلة واش طابت ولا لا. بالنسبة لهادي فيها 5 لتر، الواط ديالها هو 1500 ديال الواط، وكطيب كل شيء كيف ما كتلاحظوا. فيها جريل، فيها ال roast، فيها كل شيء، يعني اي حاجة كطيب، كتحمر، كتسخن، كتعمل كل شيء. بالنسبة لهادي يعني قياس ديالها 5 لتر، راه تبارك الله مزيان وكتوفر الضوء، يعني ما كتكاستيش الضوء بزاف. les boutons ديالها جاو على هاد الشكل كيف ما كتلاحظوا. عندها من هنايا كلشي، عندها باش كطيب لك، كتگريلي، كتحمر، كتطيب الكيك، كتعمل كلشي يعني بلا هاد les boutons هادو. وكتوري لك هنايا الدقائق والحراره. بالنسبة لهادي عندها 3 سنين ال garantie، والثمن ديالها هو 60 ديال البوند. حتى البنات الثمن ديالها هو 55 ديال البوند، ناقص 5 ديال البوند على اللي قلت لكم. وهنا حاطين هاد l'aspirateur اللي كتشوفوا هكا كيمشي بلا سلك. نوريكم كيفاش كيكون عنده الاستعمالات ديالو على هاد الشكل. باتي خصني ندور هادي باش تشوفوه. الاستعمال ديالو على هاد الشكل، عنده هاد البياسه هادي، عنده هكا كيصغار باش كتعمل به الدروج، عنده هاد البياسه هادي الصغيره، وعنده هاد البياسه هادي اللي كنعملوا بها هكا الحاشية الجناب فوقانيين وكل شيء. بالنسبة لهذا كيهز 5 ديال الليترو ديال حاشاكم دلبين، يعني كيصف مزيان 500 ملي لتر، يعني نص لتر سمحوا لي. بالنسبة لهذا كيشعل الضوء من هنا كما كتشوفوا، كيتعلق منين كتبغي، يعني كتعملوا له هكا باش كتعلق باش كيبقى لك على حسب space اللي خصك نتا وديك الشيء. وال charge ديالو كيبقى فيه 45 دقيقه، هذه ال maximum ال charge ديالو. بالنسبة لهذا الثمن ديالو هو 60 ديال ال pound. اما بالنسبة للطحانه، حاطين هاد المرة هذه حاليا حاطين هاد الشكل هذا اللي هو حتى هو la marque ديالهم، وكنأكد عليها بان la marque ديالهم كتخرج غزاله. بالنسبة لهذه راه الكاس ديالها ديال الجاج simple عادية كما كتلاحظوها، ولكن راه كتهز يترو و750، يعني تبارك الله راه كبيره. بالنسبة لهذه كطحن الثلج وكل شيء، ال maximum ديالها هو 5، بالنسبة ل 5 في الجهد، يعني فيها الجهد مزيان. بالنسبة للسلك ديالها فيه 104 ديال سنتيم، كتهز حتى الليترو و 750، déjà قلت لكم. والواط ديالها هو 600 ديال الواط، فيها 30 ديال ال garantie، والثمن ديالها هو 24 ال pound 99. بالنسبة لهاد les moules ديال الكيك، حاطين هاد الشكل هذا. دابا راس العام كيحطوا هاد الشكالات بزاف. كما كتشوفوا كيجي هكا كيتفتح من هنا باش لا بغيتو تستعملوه لعدة استعمالات، كيتفتح هكا وكيرجع يتشد. يعني هادو كنحتاجوهم بزاف وهما اللي ولاو دابا دارجين بزاف، كنحتاجوهم. بالنسبة لهذا راه فيه 26 سنتيم فاصلة 5، والثمن ديالو الصراحة مناسب، 4 ال pound 99. وكاينين حتى هاد الطوال هادو اللي كنحتاجوهم حتى هما هكا، ال flan، الكيك وديك الشيء، حتى هما كنقدروا نعملوا بهم بزاف ديال الحاجات. بالنسبة لهادو الثمن ديالو 2 ال pound 99. القياس ديالو البنات فيه والله ما عرفت، ما عاملينش القياس ديالو. المهم الثمن الصراحة مناسب بزاف، 2 ال pound 99. بالنسبة لهاد les bols ديال inox، حاطين هاد الشكل اللي كيمشي فيه 3 pièces. بالنسبة لهادو البنات عمليين بزاف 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 في الكوزينة وكيكونوا صحيين اكثر من اننا نستعملوا البلاستيك. المهم اللي صحي اكثر كيكونوا هادو ديال الزجاج طبيعة الحال. بالنسبة لهادو القياس ديالهم كاينه 3 ديال البياسات في كل pack. بالنسبة لهادو القياس الكبير هو 5.2، يعني 5 لتر و200. الثاني الوسطاني كيكون فيه 3 لتر و5 و450، والصغير فيه لتر و550. صراحة قياسهم مزيون بزاف، يعني صافي غير هاد الثلاثة كافيين وشايطين في الكوزينه. بالنسبة للثمن ديالهم 9 pound 99، و la marque ديال ارنستو، وال qualité ديالهم راه مزيانه بزاف. شوفوا ال qualité ديالهم شحال مزيونه وصحاحين. اما بالنسبة لهادو ديال الفران، شوفوا ال qualité ديالهم شحال فنه البنات، وشوفوا القياس ديالهم شحال غزال. بالنسبة لهذا القياس ديالو 42 على 29 على 4 سنتيم. هذا غزال، شوفوا ال style ديالو كيفاش جا، والطياب ديالو 100% يكون طياب رائع، لان هاد ال qualité هذا ال matériel هذا كيكون مزيون في الطياب. كاينه هاد الشكل هذا اللي كيجي هكا طويل كما كتلاحظوا، القياس ديالو هو هذا، نوريه لكم مزيان باش تشوفوه، باش كطيب فيه اي حاجة بغيتو، يعني الماكله، الكيك، البريوات معمرين، اي حاجه، المهم اي حاجة بغيتو. كاينه هاد ال style اللي جا عاوتاني مبدل بزاف على اي style كنعرفو، يعني جا انا بالنسبة لي ما كنجبرش هاد القياس هكا. شوفوا هذا قياسو كيفاش عامل، ممكن انكم طيبوا فيه التوست، ممكن طيبوا فيه اي حاجة بغيتو. شوفوا حتى الخبز مطيبينها هنايا. بالنسبة لهذا القياس ديالو هو 37 على 20 على 7 سنتيم، وتا هو نفس ال matériel ديال الاخر. وكاينه هذا اللي جا ovale، وال ovale حتى هو كنستعملوه عده استعمالات كما كتلاحظوا. بالنسبة لهذا اللي جا ovale، الثمن ديالو قياس ديالو هو 36 على 25 على 5.3. بالنسبة لهادو كاملين اللي حاطين حاليا، اي قياس بغيتو ثمنهم هو 5 pound 99. حاطين حتى ديال السيليكون، بالنسبة للناس اللي كيبغيو هكا ديال السيليكون فهما راه محطوطين. وهادو ديال السيليكون اللي كيكون السيليكون المزيان اللي ممكن انك تعمل فيه الماكلة سخونه، تعمل فيه الماكلة باردة عادي، يعني ما كيطلقش شي مادة خايبه. بالنسبة لهذا القياس ديالو هو 26.8 على 12.5 على 7 ديال السنتيم. الشكل ديالو جا رائع، اللوين ديالو حتى هو حميمر. بالنسبة لهادو راه ما كتجبروهمش بزاف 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 هكا في اي وقت، راه كنجبروهم اغلبية في راس العام، لان راس العام كيحطوا لنا هادشي بزاف. استغلوا الفرصة لان الاثمنه كيكونوا مزيونين بالنسبة للناس اللي ما عندهمش. شوفوا الشكل اللي دايرين فيه هكا ديال الكيك. كاينه عاوتاني المدور اللي جا على هاد الشكل هذا، بالنسبة للناس اللي كيفضلوا هكا المدور. بالنسبة للثمن ديالو، ديال القياس ديالو هو 25.9 على 4.4، هذا هو القياس ومدور هكا. كاينه حتى هادو ديال ال cupcakes، شوفوا شحال فنين، حمقوني هادو لان الكاب كيك ديالهم جا غارق. يعني الكاب كيك كل ما عطيتيه l'espace كل ما كيعلى اكثر وكيجي مفشفش اكثر. بالنسبة لهادو ديال 6 قياسهم 26.4 على 17.3 على 4 سنتيم. الثمن ديالهم هو حتى هو 2.99. وكاينه حتى هذه اللي جات بحال هكا كما كتلاحظوها. بالنسبة لهذه يعني شكل الكيك العادي اللي كنعملو، ولكن راه فيه design. شوفوا كيجي بحال هكا، كيخرج لك الكيك بهذا الزواق هذا. بالنسبة لهذا حتى هو نفس الثمن، والقياس ديالو 24 على 10.5 صافي، يعني ودائر. عنده القياس ديالو من هنايا هذه طويلة باش يعني الكيك كيعلى اكثر، والثمن ديالو حتى هو مزيون 2.99. اكيد حاطين حتى هادو ديال الدجاج اللي كيعجبوهم هكا ديال الدجاج، حاطين هاد الشكل اللي كنحتاجوه بزاف هكا. حتى هذا كيكون عملي وكيكون حتى هو مزيون، وكتشوف هكا الماكلة اللي كطيب، كتقدر تعمل فيه كغاتان، تعمل فيه هكا les cakes ديال اللوز وداكشي، كيجيو رائعين في هاد les moules بحال هكا. بالنسبة لهذا كيستحمل الحرارة حتى ل 220 ديال ال grade، ولا ناقص يعني ديال كيكون في الثلج حتى ل 40. بالنسبة لهذا الثمن ديالو 4.99، والقياس ديالو البنات راه كيهز يترو 400، والقياس ديالو 27 ديال السنتيم، هذا هو قياسه. وكاين حتى الطويل ديالو اللي جا على هاد الشكل حتى هو رائع. شوفوا الطويل شحال فنيون، قياس ديال الطويل حتى هو كيهز يترو و500، وقياسه هو 28 على 12 سنتيم، وكيوكل حتى من 5 حتى 6 ديال الناس. اما بالنسبة لهادو د العبار حتى هما نفس la marque، كيهز يترو كما كتشوفوا، كيستحمل الحرارة ديال 180، والشكل ديالو جا رائع حتى هو ديال الدجاج. بالنسبة للناس اللي كيعجبهم الدجاج حتى هو ثمنه 4.99. اما بالنسبة لهاد الكاسرونات هادو اللي دابا ولاو بزاف بزاف كيستعملوهم الناس وعمليين، لان بحال كتستعمل كوكوط، لان كيطيبوا اي حاجة وكيطيبوها كترجع زبده، سواء اللحم سواء الدجاج سواء كل شيء كيطيب لك بحال كيطيب لك في الكوكوط، واحسن لان المذاق ديالهم كيجي افضل والشكل ديالهم كيجي احسن، يعني ما كيهري ما حتى شي حاجة. بالنسبة لهادو راه ديال الحديد راه كيكونوا ثقالين. دابا انا راه باش ندورها راه ما هي ما لونوها. المهم هذه ديال الحديد كتكون كتهز 4 لتر، تبارك الله راه الخير والبركه، وكتستعمل حتى في البوطه ديال الضوء اللي عنده البوطه ديال الضوء. قياسها هي 37 سنتيم على 23.5 على 17.8 ديال السنتيم. عندها الغطايه ديالها يعني كتمشي هكاك وكطيب فيها اي حاجة. هذه البنات صدقوني انها طيب لكم اللوبيا، طيب لكم العدس، طيب لكم الحمص، طيب لكم اي حاجة بغيتو، لان هذه كتكون الحديد بحالها بحال الكوكوط. الثمن ديالها 24 البوند 99. وبالنسبة للتيرمو حاطين هاد التيرمو هادو اللي فيهم يترو، كيهزوا يترو كما كتشوفوهم. الشكل ديالهم كيجي هكا simple عادي كيف ما كتلاحظوهم نقريين، عندهم الغطايه ديالهم. غنحاول انني نفتح معكم واحد تشوفوه من الداخل، كيجيو من الداخل على هاد الشكل. انا كنفضل انهم يكونوا حديد من الداخل لان كيسخنوا اكثر وكيكونوا اقل عرضه من انهم يتهرسوا من الداخل ديالهم. بالنسبة لهادو كيف ما قلت لكم هنايا كيسخنوا وكيبردوا، يعني كيخليو الحاجة باردة وسخونه 6 ديال السوايع، يعني ما كيخرجش السخونيه لبرا، يعني ممكن انك تشبرو بيدك. في كيهز يترو، هذا الشكل ديالو والقياس ديالو فيه 6 ديال 26 سنتيم. بالنسبة للثمن، الثمن صراحة مناسب 7.99. كاينين حتى المقالي ديال ال wok، تبارك الله ما شاء الله تقيقله، راه جيت نهزها جاتني تقيقله. بالنسبة لهاد المقيلات هادو كنستعملوهم بزاف هكا les pâtes، les sauces، هكا ال wok، الحاجات هكا ديال النودلز وديك الشيء. قياس هادي هو 32 سنتيم، يعني قياس كبير تبارك الله، ما كتلصق ما حتى شي حاجة، professionnel بالنسبة للخدمة ديالها ك wok. بالنسبة لهادي راه la marque ماشي ديالهم، marque معروفة ديال The Harry Bakers، la marque حتى هي معروفه. بالنسبة للثمن ديالهم هو 22 الباوند و99 بالنسبة للقياس ديال 32 سنتيم، و19 الباوند 99 بالنسبة للقياس ديال 28 سنتيم، هذا ثمنهم. وهاد la marque حاطين حتى هادو اللي كنديروهم في الفران هكا اللاطات هادي كيمشيو فيها deux pièces كيف ما كتلاحظوا صغيره، قياس ديالها هو سمول يعني صغيره، ما دايرينش قياسه كقياس، ما عرفتش ما دايرينش قياسه كقياس. ممكن ديرها في الفريزر، يعني ديرها في congélateur، في الفران، في اي بلاصه. والثمن ديال هادو بجوج بهم هو 8 البوند 99، كيمشيو deux pièces. بحال هادوك deux pièces. كاينه pièce وحده اللي جات كبيبره كيف ما كتلاحظوها، كتجي على هاد الشكل هكا كبيبره. ال matériel ديالهم البنات والله حتى واعر، فنيون، حمقوني. شوف ال design ديالهم اللي لداخل فنيون. المهم انا عندي ما يمكنش نبقى كنعاود في المشرى، ولكن عجبوني بزاف. حتى هما ممكن انك تدخلهم الفران، الثلاجه، الثلج، اي حاجه، ما تخافش منهم، لان ال matériel اللي مستعملين به ممكن كيستحمل اي حاجة وما كيطلقش شي مادة خايبه. بالنسبة لهذا حتى هو وحيده، الثمن ديالها 8 البوند 99. وهنا حاطين هاد ال heater fan، يعني كتستعملها الهواء كما كتستعملها انها تسخن. حاطين هاد الشكل هذا اللي جات غزاله، المنظر ديالها شوفوا بحال Dyson زعما، وهي la marque ديال Silvercrest، la marque ديال Lidl. كتجي على هاد الشكل هذا كما كتلاحظوها هنايا. بالنسبة لهذه الشكل ديالها جا رائع. شوفوا البنات، عندها les boutons هنايا tactile باش انك تستعملها للسخونيه، تستعملها للبروده، تستعملها لاي حاجه. عاطين بانك تستعملها بحال هكا، كتعطيك سخونيه الشمس وكتعطيك البروديه هكا، يعني هواء naturel. الشكل ديالها كما كتلاحظوا هكا فيها الحرارة كتطلع ب les boutons وكتهبط. ممكن انك تريقل الوقت ديالها باش تطفى فوقاش ما بغيتي انت. فيها 2000 واط، تبارك الله ما شاء الله. ما فيهاش الفرفاره، يعني كتخرج الهواء بواحد الطريقة professionnelle. كتطلع ال grade من 30، 60، 90 حتى ل 120، ما كتشعلش العافيه. والحرارة ديالها température control، يعني كتكونترولي ال température ديالها. وفيها ال fan، فيها الهواء، يعني كتخرج الهواء. عندها ال garantie ديالها هو 3 سنين، تبارك الله، زعما راه 3 سنين بالخير والبركه. الثمن ديالها هو 69 الباوند 99. وبالنسبة لهاد l'aspirateur هذا اللي la marque ديال Vax، راه هي معروفة طبيعة الحال. بالنسبة لهاد l'aspirateur هذا كيمشي بالسلكه البنات، ولكن راه كيكون professionnel، يعني كيكون كيصف مزيان مزيان، لان كتكون فيه كيفاش نقول لكم، فيه الجهد كيكون زايد شوية على اللي كيكونوا بلا سلك. بالنسبة لهذا كما كتلاحظوا عنده جوج شيتات في واحد، يعني بالنسبة لهذه ديالو كتكون كبيرة وفيها جوج شيتات في واحد لان كيصوف مزيان. ممكن انك تستعملوا هكا الحاجات هما دايرينه professionnel كثر. بالنسبة لل pets، يعني ملي كيكون عندك الحيوانات وديك الشيء، ممكن انه يصف الماء، يصف كل شيء. يعني ممكن انك تعمل هكا الصابون ولا شي حاجة في الزربيه ونفس الوقت تصف به الماء. عنده واحد الشيته هنايا باش كيحك لك كما كتلاحظوا. وبالنسبة لهذا راه كيمشي بالسلك كما قلنا. عنده هاد ال pièce هذه كتحيد من هذا باش ممكن انك تهزها هكا بوحديتها، والشكل ديالو جا رائع على هاد الشكل هذا كما كتلاحظوا هنايا. بالنسبة لهذا راه عنده les pièces كما كتلاحظوا، عنده هاد ال pièce هذه، عنده الطويله، وعنده هذه، وعنده هذه، وعنده هذه، يعني عنده خمسة ديال البياسات تبارك الله. بالنسبة لهذا راه سميتو Vax Air Life 2، يعني ممكن انكم تقلبوا عليه اونلاين باش تعرفوا ثمنه كيفاش كيتباع. و yeah. You've got everything in it. علينا البنات، واحد الراجل وقف كيسقسيني عليه، ومهم هضر لي ليه حتى هو قال لك السو. المهم ما علينا، قلت لكم البياسات ديالو كيجيو على هاد الشكل هادو. عنده بزاف ديال البياسات والشكل ديالو كيجي بحال هكا كما كتلاحظوا. هذه كتحيد بوحديتها وهذه كتقدر تخليها هكا بوحديتها. بالنسبة لهذا الثمن ديالو هنايا دايرين له 99 الباوند فاصلة 99، يعني 100 الباوند. قلبوا عليه اونلاين بالنسبة للناس اللي باغيين. شوفوا الاثمنه ديالو دابا حاليا بشحال عامل في السوق. الا كان هنا ارخص اجيو ديوه من هنايا. حاطين حتى هاد le style ديال الباطات اللي غنوريكم دابا، اللي حمقوني فنين صراحه، هما اللي ولاو دابا كيتلبسوا بزاف. كتجي هكا باطا على كماله، كتلبسها هكا بحال كتلبس شي هودي هيدا، شي خرسي ولا شي حاجة من الفوق، وهي كتلبس الباطا كتسخنك. كتجي على هاد le style هذا، كيلبسوهم الرجال والنساء كما كتلاحظوا. ممكن انكم تلبسوا نفس ال design. كاينه الكحل على هاد الشكل هذا، كاينه هاد اللوين هذا اللي جا هو بحال هكا، كيجي بهاد الشكل هكا، وكاينه ال rose. بطبيعة الحال ال rose تلبسو غير المراة، ما جاش مزيان مع الراجل. المهم بالنسبة لهادو كاينه les tailles ديالهم من S حتى ل L. الثمن ديالهم الصراحة مناسب، 9.99، راه كيتباع هنايا رخص بزاف من اي بلاصة اخرى. وهنا نكونوا سالينا الفيديو ديالنا. كنتمنى ان هذا الفيديو يكون الاعجاب ديالكم، تكونوا استفدتوا منه، عجبكم واستفدتوا من شي حاجة وريتها لكم. ما تنساوش تدعموني في القناة وتعملوا لي like، واللي باقي ما اشترك يشترك في القناة باش يوصلكم الفيديوهات ديالي كيف ما نحطهم، وغير القريبة ديالكم راه كيفرحوني. كنبغيكم، bye bye عليكم.